حاسيدي شكون؟ ما كان لا، ما كان لا ابراهيم. ابراهيم دبر راسك هي. ما كان لا ابراهيم، مولات الجلابه جات، ما كان لها. دايرين؟ كي راكي دايرة؟ توحشتيني شوية ولا والو؟ توحشتكم بزاف. شكون اللي توحشتيه بزاف، انا ولا ابراهيم؟ بجوجكم. لا لا، شكون اللي توحشتيه بزاف؟ ابراهيم، عايش نقول لك. لا ابراهيم، روح نقول لك. ابراهيم. ابراهيم قرب قرب ابراهيم. انت ابراهيم، انت ابراهيم. شقاتك ابراهيم، شقاتك. ما تقولوش. ما تقولش، ما تقولش كيضربني. هاي شقاتك ابراهيم. ما قالت لي والو قرمود، ما قالت لي والو. انا قرمود، انا قرمود. دار جهة. الناس انسى الناس القرمود. من الجلابه على سمعتي ابراهيم، سمعتي به باللي تزوج وقالت كينيا. هذيك هذيك. على بالك باللي تزوج. خليه يهضر، خليه يهضر الصوالح ابراهيم، خليه يهضر الصوالح ابراهيم. تزوج مع واحدة يسموها زولا. امك ما تجبدهاش والله فاه. ابراهيم راك مزوج؟ ابيع فمك، اني قرموده بالله فمك. ابراهيم راك مزوج؟ مازال مازال مازال. مازال كذابه. مازال نشوف عندكم شي preuve، عندكم شي حاجة نشوف. لا نجبدها لك، لا نجبد لك ال preuve، لا نجبد لك preuve باللي تزوج. تخليش ما تخليش ياك ابراهيم، تخليش يهضر ابراهيم. انا فاني نكشفه، انا فاني نكشفه. هذا حمزة تزوج البارح وما عرضكش، هذه كي راه مستيكي روحو، دار الحنة البارح، دارها في لوطيل تاع مارسي، عرض كاع صحابو، عرض كاع القيادة في فرنسا. ندخلكم خليه يزيد. واه البارح دار الفاتحة، تزوج مع واحدة اسمها ساره. انتم بجوجكم راكم مزوجين دابا، انت ابراهيم وحمزة. لا ابراهيم لا، انت مازال ابراهيم. انا مازال. وعلاش كيقول لي حمزة راك مزوج؟ لا مازال، ما كاش ما صحاش. ابراهيم ابراهيم واه نشوف حمزة. زولا ريحنا، زولا ريحنا حمزة نشوف. اي ها شنو نجبد لك التصويره. ابراهيم ما نزيدش نهضر معاك صافي. ابراهيم يا شي قالت لك؟ هضري معايا جرو ولا انت هضري معايا؟ نهضر معاك؟ هضري معايا جرو. مع من نهضر؟ مع جرو. صافي ما غاديش نزيد نهضر معاك، واخا تصوني عليا في الميسنجر ما غاديش نجاوب. غير نزعق، غير نزعق، ما راهيش هنا. سمعتي قلت لك باللي خداع وما يحشرش، قلت لكم ما يحشرش، قلت لي لا. حرقه حرقه معاه، حرقه ابراهيم. واه مغربية. يا زوج مع واحدة اسمها ساره، وهذا كادر هو اللي دار له ال cortège البارح في مارسي، ولا يدير هاك هاي هاي هيا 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 كنت على المغربية وكنت على les amis. وعندك فيديو ابراهيم؟ ابراهيم عندك فيديو ديال حمزة؟ هو خلي les commentaires راحوا. فيديو تاع حمزة. كيف قاعد يلعب القلوبه؟ دي قديم هذا مرات مرات. اوفيلي قديم. اوفيلي قديم صاحبي. براهيم براهيم احشم على روحك، ما تجبدنيش في ال live. يقول جبت الناس في ال live، ما تجبدش، احشم على روحك. شكون اللي هضر؟ ساره ساره شكون اللي هضر؟ ساره؟ واه ساره فوتي عليك، فوتي عليك. لا ما ديريش عليه، ما ديريش عليه، ما ديريش عليه، ما كاش منها. كي تسمعي فيها هاي انا معاها، هاي انا اللي كتب ضربك، انا اللي كتب. ها البيان، ها ربي كشف، ها ربي كشف، ها ربي كشف. ها ميزيريا كشفاتو، ها ليكيب وهرانية، ها ربي ها ربي. نوض نوض ابراهيم، نوض ابراهيم. يا ربي كشفوا صحيح، داروا العرس وكاع عليك. درتو العرس، درتو صافي، انا ما بقيتش كنبان، صافي درتو العرس، تزوجتو، كلشي درتو. هدري مع برديلو، هدري مع هدري مع هدري مع هاي زعفت، هاي زعفت، ما يحشمش، ما يحشمش. شكون اللي معاك؟ تبكي يا طفله، تبكي، ما تجبدش تسمع في اللايف، ما تجبدش بزاف. انت بنادم ولا شتاو؟ مرتك حمزة، حمزة مرتك. وين راهي، وين راهي فوت، هاي وين راهي؟ هدري مع هدري مع هدري مع بمي جبتك شت وذنيها. وين راهي، وين راهي فوت، وين راهي؟ هدري مع هدري مع هدري مع شتاو هذا، شتاو شتاو. هاي سارة. واه. او قري قري، قولي او قري، قولي المغربية البارح شدت انت وحمزة، او قري قري، او قري. وي بلا قري سيدي قري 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 قرني قرني، هي قرني يا بالعاني. والله كيما اختي، ما ديريش عليها ساره، كيما اختي هو يجبدها في اللايف. المغربية. تزوجتو، درتو. ايه ابراهيم. المغربية. ابراهيم. oui ابراهيم. ابراهيم. وبوتين وبوتين. ايه المغربية ولا شابه على زولا. شاي. المغربية شابه على زولا. بوتين. واه. البارح شفت ال cortège اللي داروا حمزة والورد وكاع. لعنة الله عليك، لعنة الله عليك، اللي لعنة الله عليك. انا على يا بوتين. كيف انا نهضر معاك هكا وانت تبدل لي في الهضرة؟ ساعة لا، انا اقول لك البارح شفت ال cortège اللي داروا حمزة، شفته. ايوا هضرنا عليه الساعة، خلينا نشوف. ما سجلتيش فيديو ابراهيم؟ ابراهيم ما سجلتيش فيديو؟ لو كيسجلوا فيديو، طلعونا فيديوهات، طلعونا. يا قولها الفيديو شا ديري به، قولها المراي معاها، راي معاه صي جابها وراي في دارو. صافي مزوج، قالها، قال حمزة. يعني زعق هاي لا معاه. وانت فين انت ابراهيم، فين هي مرتك انت؟ هو مرته زولا. زولا سميتها زولا. واه وديتها لك. مرتي انا، مرتي انا. سميتها زولا. مرتي انا بالسواحليه تنقش الفول. لعنة الله عليك، الله يبعد لك. عندها passeport احمر، عندها passeport احمر هذه. انا عندي passeport احمر. حوس عليك وعط بالعاني، حوس عليك وعط هذا. روحي انا، روحي انا، روحي انا نصنع لك وعطك. خداع خداع. روحي عندي المرسي نصنع لك وعطك. ما تحشمش يا حمزة، انت ما تحشمش قدام الناس، تخدم لك الخدمة الشينه، تحشمش على روحك. الدنيا راهي تفرج، لعنة الله عليك يا حمزة، تحشمش على روحك. ما اسمع ما اسمع حمزة. نفتح اي نفتحوا ملف. ابراهيم قالوا لي راك خايف من زولا بصح؟ لا لا ما يخافش، ما يخافش هو. انا نخاف من الطولة، ما نخاف من زولا. وعلاش ابراهيم علاش كتقول مازال ما مزوج؟ وعلاش كتكذب عليا كتقول مازال ما مزوج؟ ابراهيم علاش كتقول كتقول يا زعما مازال ما مزوج؟ علاش كتكذب؟ ابراهيم اسمع لي، اسمع لي. علاش كتكذب ابراهيم؟ ديروا mute ترجعوا المغربية حمزة، ديروا mute، ديروا mute، ديروا mute. صافي درنا mute صافي. ابراهيم هو بوتين، هو راه مكولي على المغربية، راه ميت عليها حمزة. بصح عليك ديك الحالة دروك في وجهها، دروك الحالة لا بغا ما تهضرش معاها من بعد وكاع. المهم دروك خرمطها، ديها لها غير دروك هكا ذكر فيه كيما يدير هو بالعاني. بوتين. واش نديرو؟ شو قلت فيها؟ نديرو لها passeport تاعها نجيبوها لهنا البلاد. الله يبعد لك، عندها passeport احمر هي تروح وين ما تبغي. هيا سي ان شاء الله راك نهار. هي خرمتها ونلقاوها عبا كنت خرمتها قادرة غدوه ولا ما قد تجي روحوا نلقوا لها في وهران والله العظيم انا نشري لها البي روح. هيا ان شاء الله سي. هي روح خرمتها وقلها له فاسي.